وحبايبنا اذا مات عزيز يقصن القصيبه، وهاي بنيه اجت قصت قصيبتنا على عموري. لا. فام عموري تقول لفيت ويشفنك قصيبه فله ولقت دفان شيبة. لفيت ويشفنك قصيبه فله ولقت دفان شيبة، بخدك يا بعدان الغريبة، وكبست النشامه يسير الموت، قلب قمر وفراقكم حوت، حسيت جسم عليك مبهوت، من طاحن من زنود البتوت، التفقد ولد تحتاج صفنه، فراقك كبير ودمع حفنة، كنتم ولد وش محلى عشنا، هسه مقبر كل ساعة حضنه، كون القبر مفتاحك يلون، واخذ جقاير للي يشربون، يا سوالفك جنهن بناتي، وكلش عزيزات على ذاتي، يقضن وتبقى بذكريات، من اطلع كنت تسحل عباتي. قصيبة من هاي حيدر؟ هاي قصيبة بنية من الناصرية اجت قصتها على عموري.